سنة يمين بس رجع سنة صغيرة بس كده. قولي سنتين بتعاني من ايه هنا في المنطقة دي؟ بعاني عشان النور والمية والسجوان، مفيش سجوان، كل عربية بتطلع بتوحد، مفيش عربيات قادرة تطلع، بنرممها بمية ونحط لها تراب برضه بتوحد. دي ناس دي ملقحين بنشرب من التانك والتانك شفيه جوه كل رواسب. محدش قال لكم طيب المية هتدخل، الكهرباء هتدخل، أي حاجة؟ والله هم شغالين وما جايلينش، ما مبينش اليوم، مفيش يوم باين. طيب قولي الكهرباء من عندنا مولدة وما لاقينش بنزين، شغال على بنزين. طب متعايشين كده ازاي يعني؟ بقالكم قد ايه كده؟ جينا سنتين هنا جايبين تانكين، كنا الأول بنشتري أسامة اهو ثبت نص الناس بالعصاية دي قبل ما جينا، دخلنا بالعافية المنطقة. بص نموت 2 بالعصاية دي. مفيش مواصلات، مجرم بص مجرم. وده وده طه خافوا منه من غير عصاية من غير أي حاجة، ظبط الناس من غير أي حاجة خالص. مأمنين نفسينا يعني، ربنا يساتر الحمد لله. طب بتطلب ايه طيب؟ أنا طالبة عشان بس المية والكهرباء طالبين، والمسلبان تعبنا. كل عربية فرحان قوي العربية يا عم، والله العربية بتاعتك صورت هتطلع في الفيديو. عدوكم بايه وايه الحاجات اللي هم معاهم؟ فالناس دلوقتي اللي كان عنده حته ارض باعها، واللي استلف فلوس من البنك، واللي باع ذهب مراته، واللي عمل جمعيه، فطبعا تاخير كل التاخير ده طبعا اصبح الناس دلوقتي اتورطت. المفروض ان هو كان عامل حسابه انه يسكن بعد سنه، بقالنا دلوقتي 3 سنين، فالتاخير ده طبعا ليه رد فعل سيء على الناس كلها. اللي اتدين دلوقتي الناس دلوقتي بقت تبيع، عايزه تبيع باي اسعار، حتى لو هيخسر 50,000 جنيه يبيع القطعه بتاعته عشان مش عارف يسكن. طبعا احنا بنشرب ميه، هو جهاز فعلا بيملى لنا ميه، بس الميه اللي بتيجي في التنكات دي بترصب وبتعمل املاح وحاجات مش كويسه. الكهرباء برضو هم اشتغلوا فيها، ولكن عايزين سرعه، مفيش مواصلات، مفيش مستشفى، مفيش مدرسه. احنا بنودي اولادنا كل يوم عربيه بتاخد 20 جنيه تودي الاولاد وتجيبهم المدرسه. طب ومين اللي ساكن؟ ما فيش امكانيات، الناس اللي ساكنه هنا ناس تعبانه. عشان تعبان يا ريس. نجيب منه طلباتنا الطلب، كل واحد يجيب حاجه يطلع ياخد عربيه مخصوص منها. وعايزين برضه ينجزوا في الكهرباء وفي الميه وفي الصرف.